راك خدام ولا راح تبدا تخدم، ما تعرفش تفرق même pas بين CDI و CDD. راك خدام ولا راح تبدا تخدم، ما عندك لا contrat لا assurance، وما بالكش même pas est-ce que لازم يمدوهم لك ولا لا. لا تقدر تخدم 10 سنين وانت ماشي m'assuré، كيفاش حدير la retraite تاعك؟ 10 سنين complet بلا la retraite. خدام وعندك maladie، قاعد في الدار مريض، يقدروا يحوزوك من الخدمه، تولي تلقى بلاصتك داها واحد اخر، ولا ما يقدروش. راك خدام ورحت جوزت l'armée ولا داوك للحبس، يقدروا يحبسوك من الخدمة ولا ما يقدروش. كملت l'armée ولا ديت براءه، تقدر تعاود تولي خدمتك بقوة القانون ولا يقدروا ما يعودوش يرجعوك. راك خدام وتضاربت مع واحد زميلك يخدم معاك، ضربك ولا ضربته، هنايا تشكي به في الخدمة ولا تشكي به عند la police؟ خدام وما تعرفش تفرق بين mise en dispo، mise en demeure، rappel à l'ordre، لفت للنظر، هادوما كامل فيهم عقوبات وفيهم حقوقك، يعني انت تديهم بقوة القانون. كيفاش نفرقوا بين عقوبة من الدرجة الثانية ولا من الدرجة الثالثة؟ مجلس تأديبي تقدر تجيب فيه avocat ولا تجيب صاحبك يعرف القانون. مجلس تأديبي القرارات تاعو تكون نهائية، ما تقبلش الطعن ولا فيها الطعن. راك خدام وحبيت تقرا في la fac، يقدروا يرفضوا لك ولا ما يقدروش؟ قرايه لازم يعطولك. راك خدام ودرت demande congé، يقدروا ما يسينيوها لكش. راك خدام وسنيت في ال contrat الاولى على بند فيه عدم المنافسة ولا ما تخدمش عند شركة منافسه للشركة ديالك، خلاص ال contrat ما زادوش عاودوها لك، روح تخدم عند شركة جديده. تقدر الشركة القديمة تعيط لك في الشرع ولا ما تقدرش؟ parce que راك خدام عند شركة منافسه ليها malgré خلصت لك ال contrat ديالك. مرا راهي خدامه جابت bébé، 3 شهور هادوك تاع maternité يقدروا الادارة ما يمدوهم لهاش، ما يسنيوش عليهم. هاد الحاجات كامل قريتهم انا في المدرسة العليا للضمان الاجتماعي عامين كامل. هاد المعلومات راح تولوا تلعبوا بهم كيما صباح الخير، وباش نديرهم لكم كامل في فيديو واحد فيه دقيقة مستحيل. على هادي راح نديروا مراجعه ولا دوره خاصه. اللي مهتمين بهذا الشيء يروحوا يسجلوا في الصفحة هادية في الانستغرام، يقولوا نحجزوا مكان في الدوره، تكون منظمة وبالاماكن محدوده، تسمى الاوائل اللي يكونوا تما حاضرين نخلي لهم الحق انهم يتناقشوا معايا ويهضروا معايا طيلة الدوره. نهار الجمعة الجاية ان شاء الله نتلاقاو في Google Meet. تحياتي l'équipe.